اليوم مع الصباح فتحت الكعبة، قال لي ربي صباح الخير. Huh? اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، راني نشتيه ربي سبحانه، نشتيه ربي سبحانه، نشتيه ربي سبحانه. والله دعيت باسم الله الأعظم جبرائيل، يا جبرائيل، قلت يا ربي، قلت لربي سبحانه، قلت ينقصوا لي في la dose تاع البرا. اقسم بالله فم استجاب لي ربي دعائي، مع تضرب البرا والله ما حبيت تدخل في اللحم. الخدمة، كلش، القرايه. هربك هرب تاعك. والله ما حبيت تدخل في اللحم، والله ما حبيت تدخل في اللحم. وهم السبيطار شاهدين. قالت لي وش بيه لحمك، وش بيه لحمك؟ قلت لها دعيت يا ربي سبحانه باسم الله الاعظم جبرائيل.